تاثر بزاف من هاد لا كريز ديال كوفيد. بون كانوا تساعدات ديال لي كوتيزاسيون اللي ساعدونا باش نبقاو ديما خدامين والخدامات ديالنا تبقى عندهم خدمه. ودابا تنتمناو مع هاد لا فاكسيناسيون اللي بدات في المغرب هاد من دابا من هاد الصيف يتحلوا لي فرونتيير وتحرك السياحه ويرجعوا لي توريست ونعاودوا كيما قبل نخدموا. وجيسبر المغرب يعرف داك لا في نورمال ديالو باش فوالا. تحاولوا تعتمدوا على السياحه الداخليه. معلوم السياحه الداخليه غتساعدنا بزاف، ولكن ماشي كل المدن. دابا كازابلانكا ما تخدمش بزاف بالسياحه الداخليه. السياحه الداخليه سورتو في الصيف غيبغيو يمشيو في لي ديستيناسيون لوازير مع العائلات تو. كازابلانكا تخدم بزاف مع لي زوم دافير ولي بيزنس، ولا باس سيزون ديالها هي الصيف دايوغ. دونك كاينين سيغتان سوسيتي تيصيفطوا الخدامه، ولكن دابا مع لو تيلي ترافاي ولا باس سيزون سيغتان فيل بحال كازا والرباط مازال مضرين شويه بهاد لا كريز، والسياحه الداخليه ما غتساعدهمش بزاف. دونك حنا اللي تيخدم زعما اللي غيخدم لينا certaines villes هي l'ouverture des frontières. بالنسبه للندوات اللي يلاه بداو يساعدوكم شويه على نون دابا كاينين دي زاد، كاينين دي لي كريدي. بون كاينه لا كوتيزاسيون مي جو بونس كو سا فا بيانتو ساريتي. حسينا بان لاكتيفيتي بدات ترجع شويه une fois que بدا le plan de vaccination. تنسمعوا aussi que غيكون un pass sanitaire avec les vaccins et tout. donc تنبقاو quand même optimiste على بنا غتزين السياحه. بالنسبه للعمال حسبتوا 100% ولا شو؟ احتفظنا 100% نقولوا العمال اللي عندنا اللي كانوا عندنا الكونطرا معاهم. ابري كانوا عندنا لي زامبلويي انتريم ولا اللي عندهم كونطرا ا دوري ديتيرميني اللي تيتسالاو. هادوك فاش تسالى لهم كونطرا اون با بو لي ريامبوشي حيت الحركه كانت محتفظنا على كل الخدامه. ساعدتكم لا سي ان اس اس؟ ساعدتنا ولا سي ان اس اس هي اللي خلاتنا باش نعيشوا في هاد لا كريز. وي شنو الطلبات ديالكم؟ الطلبات ديالنا هي يساعدونا معلوم بهاد لي زاد اللي داروا معنا كيما قبل، ويحاولوا فوالا يحلوا لينا شويه لي كوميرس. هاد يكون انا سوبليسمون ديال هاد لي ميزور ديال لي زورير دوفرتور، لو كوفر فو، لي اوتوريزاسيون اللي تيكونوا بين لي فيل ولا مع ليكستيريور. يحلوا لي فرونتيير الناس اللي يقدروا يجيو، واخا كاع المغاربه ما يقدروش يمشيو بعدا الناس يقدروا يجيو لعندنا. فوالا ويساعدونا بدي كامباني des aides. Il y a pas mal de choses à faire pour aider le tourisme. ونحسوا براسنا بعداك بنا كاينه شي انتيتي اللي تتساعد السياحه، حيت السياحه حسينا بحال كانت ديليسي. كلمه اخيره فوالا ماشي بريوريتي، خلاونا حنا الاخرين، ولكن حتى حنا عندنا دي زامبلويي. on crée beaucoup d'emplois. on a حنا عندنا لي زامبلويي تيجيو لعندنا حتى ما عندهم لي بروبليم، عندهم لي كريدي. دونك سي ديفيسيل. حسينا دابا بالحركه ودونك جو بونس سا نو دون لوبتيميزم بينا غتحسن الوضعيه ديالنا. وجيسبر نتمنى كو هاد لو بلان دو فاكسيناسيون غيحل لينا لي فرونتيير وكو نقولوا 2022 تكون سنه احسن. دونك انا سميتي مدام اتفاق غزلان،
بالصفه ديالي في هذا لوتيل اوديسي سنتر نائبه المديره العامه. كنتكلف بتوسكي حسابات والحسابات ديال الماليه ديال لوتيل. اي هذا لو سيكتور ديالنا كيف ما معروف على لي ميديا وعلى التلفازه وعلى لي راديو بان لو بروبليم يعني جينيرال ملي وقع هادشي ديال كوفيد بيان سور ضررنا بواحد الصفه كبيره. كانت يعني الحمد لله ملي كانت هذيك المساعده ديال لا سي ان اس اس اللي قدرنا نشدوا فيها بزاف ديال الناس ونحاولوا نخليو شويه الناس يخدموا معنا. مي واحد لا بيريود من تقول دابا عام حتى لدابا يلاه بدات واحد زعما لاكتيفيتي ميم با ديال غير انترن ديال السياحه الداخليه كيف ما تنقولوا اللي كتقدر توفر لنا شويه ديال المدخول اللي باش نقدروا نكملوا به ونبقاو واقفين به. و بالنسبه لهذا لو سيكتور اون نا با دو بريفيزيون يعني ما عندناش ما عارفينش شنو غادي يكون من هنا لقدام. كنتمناو ديما ترجع لاكتيفيتي باش نحاولوا نطوروها باش نحاولوا نزيدوا للقدام. اي حاجه الوحيده اللي كاين كيف ما كنقولوا كيكونوا السلبيات كيف ما كيكونوا الايجابيات بالنسبه لهذا لو سيكتور انه في هذا لو سيكتور كون جي انتغري انا لهذا لوتيل جوستومون بهذا القطاع سا نوزا بيرمي كوميم حتى حنايا باش نحاولوا نوجدوا اون بريبار ونقادوا كلشي داك لي فايل اللي تيكونوا عندنا كسا سوا ادمينستراتيف كسا سوا او نيفو ديال لي سيكتور جوستومون كيف ما قلت لك باش نحسنوا وضعيه السياحه بالنسبه لينا. حيت لا شفتي القطاع مني كلا العصا ايتو بزاف ديال الضرر وقع لا انساني لا بالنسبه حتى نقولوا لا كاليتي حتى هي عندنا فيها يعني حتى لا كاليتي بالنسبه لي. حيت الا عرفتي بان الزبون ديالنا المغربي ولا السائح المغربي ديما كتكون عنده واحد المتطلبات واحد سيغتان يعني كاليتي كيطلبها لك. دونك لوبجيكتيف ديال لوتيل اوديسي وهو هذا اجماع انه ما بين هاد الضرر ديالنا ونكونوا مستعدين ان شاء الله ونسبر بان في جويي نرجعوا لاكتيفيتي ولا اون موا دوت فيو كو سا ماجيستي يلاه كانوا قالوا بان راه عندنا واحد اللي غادي يحاولوا يعاونونا وكاينين بزاف ديال الاجراءات وديال لي بروجي اللي غادي يكونوا جايين ان شاء الله en mois de juillet en mois d'août ملي غادي تحلوا لي فرونتيير. سورتو حنا كنرسم لو طو ديال لوكوباسيون اللي تنقولوا حنا في لو سيكتور ديالنا السياحه وهو كيكون واحد 60% ديبيرجمون اي كنلعبوا واحد 40% ديال تو سكي ريستوراسيون. دونك دابا حنا ملي وقع لينا هذا المشكل دونك سي بيان سور سا نوزا اوفير ان بو لي يو اون سي دي بيان حتى لو طو دوكوباسيون نطلعوه نحاولوا اون بو ايسيي ديكيليبري انتر لي دو نحاولوا نديروا 50% 50% باش نحاولوا نكونوا دائما عندنا واحد نوفروا دوك المتطلبات الداخليه ديالنا اي بيان سور tout en respectant les standards ديال لوتوري اي لا كاليتي ديالنا اللي كنحاولوا ديما نكونوا في لي ميور ميزور ديالها. استاذ غزال كنشوف واحد الموضوع عندكم اليوم واش غتعتمدوا على الندوات صراحه انه هذا هو اللي بقى لنا هذا هو اللي نقولوا حنا هو الطرف الخبز اللي بقى لنا وهو ان اون سي فوكاليزي كاملين على ماشي نقولوا السياحه الداخليه وانما بلوس بور هاد اورغانيزي هادشي لي سيمينار. حيت دابا ملي وقع هادشي ديال كورونا ولا لا ديستانسياسيون اي تو كلشي ولا كيمشي ما يبقاش في البيرو سورتو الا كانت عنده ان اسباس لي فيرم صغيور. دونك ولاو الناس اغلبيه ولات عندهم الثقافه ولات زوينه اي بيان سور كام جو فوز دي لا كاليتي حتى لو بري ولا ريزونابل بارابور اون ايساي دو ترافايي سور لا كاليتي رابور كاليتي اي بري. دونك مني ولات هاد ليدي ديال الناس جات من هذاك لو كوورك اللي كنهضروا عليه حنايا اللي ولات هي واحد الثقافه اجنبيه دخلات المغرب ولاو كيديروها هو واحد ليسباس كيجمع لك بزاف ديال العمال ديال الزبناء سا لوغ بيرمي اوسي كيخرجوا من هذاك لو كادر ديال الخدمه اللي كتكون ديما غير مسدود عليهم. دونك كتخليهم ان يتفتحوا يديروا ندوات بطريقه سهله اي حتى كتخلي واحد لو كادر كيدخلوا في واحد الاطار زوين بيناتهم. اي هذا هو اللي ولينا خدامين عليه. وعندنا اون اوتر وعندنا ماشي غير الندوات اللي كنديروا دابا حتى هما ولينا حتى كنشوفوا حتى لو كوتي سبورتيف ولا عندنا بحال دابا اليوم كاينين عندنا بزاف ديال الندوات هاد السيمانه ان شاء الله كلها غادي تكون عندنا كيجيو عندنا حتى ديال الاطباء
حتى هما كيديروا مع عندنا دي سيمينار دي تيجمعوا كاع الاطباء غيكونوا عندنا نهار الحد باغ اكزومبل. حتى هما عندنا كنخدموا بلي زيكيب دو فوت لي زيكيب دو باسكيت. دونك بزاف ديال لي زيكيب حتى هما ولاو كيجيو ينزلوا لعندنا. دونك هذا هو لو سول كان، هادو هما الارباح اللي خدامين عليها. كيف ما قلت لك باش نرجع لو بوين الاولاني ان يلاه باش نلقاو باش نكملوا ونخليو حتى حنا هذوك 40 عائله ولا 60 عائله اللي خليناها، وكنحاولوا نعاود يعني كيف ما قلت لك يعني الحمد لله بقات لنا داكشي ديال الضمان الاجتماعي ديال لا سينيسيس لان تو الموند ديكلاري بور بينيفيسي من هذوك المعاونات ديال الدوله. شكرا على المشاهده. اذا اعجبك الفيديو اضغط على زر الاعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.